مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuces Déco. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اون بون سونتي. اليوم جيتكم افيك لا ريسيت تاع ان غاتو تاع العيد ان شاء الله. لو بروميير موديل سي ان غاتو ايكونوميك ساهل ماهل وبزاف بنين. دونك هنا عندي 250 غرام تاع لو بور، 125 غرام تاع سكر غلاس، عندي لا فاني، دونك لا فارين، ان جون دوف، ان ساشي دو لوفور شيميك. وهنا حنسحق حلقومه. هنا عندي حلقومه غو اورانج، دوكو زدت لو زيست دورانج بور لا بات تاعي، مي سينون لا فاني تكفي. دونك فوالا، هنا لا زيست دورانج كاين في الكونجيلاتور. نخلط لا مارغارين اللي هي 250 غرام مع لي 125 غرام دو سكر، لا فاني، لو زيست، نخلطهم مليح اون بوماد، ونزيدو لو جون دوف، ان جون دوف. من بعد نطمو بالفارينه ونزيدو لو ساشي دو لوفور شيميك. هاد لو غاتو يجي بزاف بزاف بنين وطري يدوب في الفم. شوفوا ندوبو مليح لو سكر وندخلو. دونك هنا راني مع لو زيست هذاك، نزيد لو جون دوف، لو بلون هذاك ندخلوه دو كوتي، راني نطم فيهم. حبيت ندير لكم لا فويتين باش ندير ان غاتو. انا عندي درتها ديجا، مي حبيت ندير لكم ان غاتو بلا فويتين، وقلت نديرها لكم في داركم. الي ني با ديسپونيبل بارتو، و لو بري تاعها اي ان بو شير بارابور لي زانغريديون اللي فيها، باسكو فريمون تجي سهله. لا فويتين فيها اون ميزور تاع البلون دوف، اون ميزور تاع لا مارغارين، ميزور دو سكر اي لا ميم ميزور دو فارين. دونك توزنوا كلش كيف كيف، تخلطوهم بالباتور ولا بالروبو، ومن بعد تاخذوا دو فيلم بابي كويسون وتدهنوا. تجيكم كوم اون بوماد تدهنوا بها السنيوه تاعكم، تكون رقيقه، ينكوش تري تري فين. هنا لازم لو بابي كويسون، وتدخلوها للفوق ا 200 دوغري حتى تتحمر تري تري بيان. من بعد تنحوها وتكسروها وسي بون. هذا مكان. لا فاني بيان سور، نسيت ما قلت لكمش لا فاني. Je vais essayer de vous la faire, quoique غير vraiment il y a pas de temps vraiment. Donc شوفوا هنا يتلم وحدها، و il faut vérifier لو صابلي باليد اللي تكون بروبر، ماشي باليد اللي نخدموا بها. دونك هنا خصها اون بتيت كويير اي سي بون. تسنحها وحدها من لي ريسيبيون ومن يديكم. شوفوا كيفاش هنا ça veut dire c'est bon, c'est prêt comme un sablé. دونك فوالا. هنا حبيتو تخلوها تريح ولا حبيتو تفاصونيوها سور بلاص. انا خليتها
دونك هنا راح نوري لكم لا فاصون لا بلو سامبل اي رابيد هي هذه. ناخذوا ان بتي مورسو تاع الحلقومه نديروا لداخل اون بتيت بول ونحطوهم في لي مول اون سيليكون نيمبورط كال فورم اللي حبيتوها. انيسيالمون هذا الكاطو يجي بالنقاش، دونك راح نوري لكم كيفاش يجي لا فورم. انا درت لكم هنا 3 فورم وانتم شوفوا اللي تخرج عليكم ديروها، واللي جاتكم شابه ديروها. فوالا دونك هنا راح ندير كيما الريشه ولا اون فوي. فوالا ونجوز عليها بالنقاش. دونك انا هادو ما درتهم بروميي جور لوندومان باش كملت لاباط هذيك تالمون فريمون سي كور لي جورني سون فريمون كورت ما بين الفطور والليل فريمون يا با طون. دونك شوفوا نقشوهم كيما تحبوا ولا خلوهم غير هكذاك ونطيبوهم حتى يتحمروا. دونك هنا لوندومان راني كورت هكذا دي بول ودرت دي فوي. دونك شوفوا هذه هي لا فورم انيسيال تاع سو غاتو، تجي دي بول منقوشين. انا درت هاد لي دو فورم وانتم شوفوا واش يخرج عليكم ديروه وتجيكم ساهل. هنا بدلت لا فاصون اللي نقشت بها لا بتوت بخميره اللي وريتها لكم، وانتم قلت لكم كيما حبيتوا واش يخرج عليكم واش يجيكم ساهل ديروه باسكو سي فريمون با ايفيدون. دو توت فاصون سي ان غاتو تري تري بون. هنا الحبات جاوني شويه كبار سورتو كي طابو زادو تنفخوا شويه فيهم الخميره. دونك ما تنساوش ديروا حسابكم. جاوني 35 بياس 34 بياس، وانتم الى درتوهم صغرتوهم شويه تجيكم بلوس بلاك تلحقوا حتى ل 40 بياس. فوالا نخلوهم يطيبوا à 180 دوغري حتى يتحمروا. دونك هنا شوفوا بعد ما طابوا وتحمروا نرش عليهم دو سكر غلاس و لو غاتو اي بري. دونك شوفوا هنايا شوفوا كيفاش جاو. هنا خديت شويه حلقومه هذيك خدمتها شويه وحطيت دي بتي موسو من الفوق. شوفوا يجي فريمون هايل هذا لو غاتو. دونك نقسم لكم حبات شوفوا كيفاش يجي طري انا الحلقومه هذيك لصقت نرجعها. فوالا
دونك شوفوا هنا عبات لي كنت نفيلمي فينالمون ما كنتش نفيلمي قسمت لو كوتي هذاك. شوفوا تجي فريمون هايله هاد الحلوه مع قهوه حليب. سي فريمون تري تري بون، سي كوم الغريبيه او فيت. فوالا دونك كان هذا لا بروميير بروبوزيسيون دو غاتو لهاد العام. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها ودخلوا لي فوزافي في لي كومونتير. على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.